عليكم، شلونكم شباب؟ ان شاء الله زينين. الحلقة الخامسة من ماينكرافت. اعذروني شباب لان صارت الحلقة السادسة، نزلت الحلقة السادسة قبل الحلقة الخامسة. اقول لكم هسه ليش؟ لان صار خطأ بالتحميل، اعذروني. وهاي الحلقة الخامسة راح اشوفكم اياها ونفوت بالحلقة شباب. وفتنا بالحلقة مثل ما تشوفون، وراح اشوفكم شيخ خنفشاري مثل مختبر، واني مختبر شباب. تلقون ها شنو؟ تلقون هذا مختبر، هذا مثلا skeleton، مثلا ال skeleton صار بيه التحديث، بالتحديث الجديد. تلقون والله خلينا نشوف شلون اشوفكم اياه هنايا. ما نطلع برا، تعال نقوم نقتل هنا، لا قلت ولا بد هنا هنا نشوفكم اياه. وهنا راح نسوي كل شيء وكل شيء، وهنا راح اكمله وياكم، وراح نكمله وياكم بالحلقة العاشرة. نكمل الحلقة بالحلقة العاشرة، نكمله وياكم. وراح اليوم راح ندخل، وراح اليوم ندخل شيء يا عرفتوه، كتبوا لي التعليقات. اليوم راح ندخل بوابة النذر، راح ندخل بوابة النذر شباب، ندخل بوابة النذر شباب. ما اشوفكم شيخ خنفشاري، هسه اشوفكم اياه. هو فلشنا بيت هشام، فلشنا بيت هشام القديم. هسه اقول لكم ليش فلشناه، لان هو عنده بيت جديد، شو يسوي والجديد احسن من القديم. فلشناه اللي هو هم متجاوز السيارة، وين اكو سيارة مثل واحد يجي يمشي هيجي يشوفه شنو متجاوز، مو حلو، وفلشناه. وراح ندخل بوابة النذر اليوم. احنا واني وياكم، احنا انا وياكم، شنو انا وياكم شباب شابات. قبل ما ندخل بوابة النذر، ضغطوا على ال dislike، دير بالكم تضغطون على ال dislike، ضغطوا like والاشتراك بالقناة. يا رب اشتركوا يا شباب يا شابات. دخلنا بوابة النذر وراح اشوفكم شي، لان انا كاتب بابا هواي. انا سويت هذه، امشي هنا وارجع هيجي، مثلا امشي هيجي يما، امشي هيجي واصعد على هاي، وامشي هيجي، امشي هيجي واقمز، النوب اصعد، النوب اطب هنا باب النذر. وراح نسوي لكم شي خنفشاري، نسوي هسه احنا وحده ابو ايش اختبار لنفسنا، اختبار لنفسنا يا ابو المتنة. انا حسبولي مرتين متنة، مرتين الثالثة بس تشتعل بينا النار للموت. يا إلهي، أربع مرات متنة والخامسة خمسة، وين الستة وسبعة. شباب لازم نعبرها، شباب ادعولي ادعولي بس نعبرها، نوصل هناك. يا إلهي واحترقت. عيد شباب، شباب شابات، ضغطوا على زر ال like. شباب حسبوا ترى ما هذا احسب، حسبوا كم مرة متت. يا إلهي حسبوا بالتعليقات يا هاي انتم كم مرة متوا. شباب متنا. شباب، يلا شباب شابات، ضغطوا على ال like والاشتراك بالقناة. يما شباب، ولي احترقنا يا بو، حقوم ابكي. لا لا، اولي لازم نشيت هنا واحترقنا. شباب لازم نفوز، لازم نفوز شباب. لا يما لازم نفوز شباب، لازم نفوز. يا ها يا يما شباب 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 يا بو، عيد عيد عيد. يما وقعت شباب، ما ضل شي. يلا احنا نعبرها شباب. اشوفكم المزيد من التغييرات. شباب يا بو، شباب شباب عبرتها ورجعت شباب. صدقوني صدقوني يمكن متت 5 مرات، صدقوني يا 5 مرات، 100 مرة، 100 مرة متت، 100. إيه يا إلهي ايش صار؟ سويت احترقت لك هم فلشت. يلا عادي بعد احسن. نجوب هيج، نقول هيج، نقول نمشي هيج ونرجع هيج، واحترقنا ونرجع ونعيد. شباب ضغطوا على زر ال like والاشتراك بالقناة. شباب هذا ساعتنا شباب، مليتوا مو؟ راح اطلع من بوابة ال Nether. شباب الحلقة السابعة نكملها، خوفا نزيد من التغييرات. شنو هالحلقة؟ شباب آسف على الإزعاج، آسف على الإزعاج مال المطار. روح بيتي، أركض أركض. شباب هاي تشبه من؟ تشبهني. هي كذب كذب كذب، صدقتوا؟ شباب راح اروح انام انام. شباب شفتوا حسام بالحلقة السادسة وسام بالحلقة الرابعة، بس حسين ما شايفينه، بس حسين ما شايفينه لين موبايله مفلش. نام، ليش ما يصير ينام؟ لين دنيا الصبح. شباب شباب شابات، شكرا المزيد من التغيرات. اعذرني يا وسام، اعذرني يا وسام، لأن بيتك الزومبي فلش الباب وال skeleton والزومبي. خاف ما تصدق بيه تقول لا انت فلشت، لا والله مو اني. شوفوا بالحلقة السادسة من ورا حسام يريد يقتلون حسام وفلشوا الباب. هذول ال zombies هذول شباب. بعدين عدله، لما عدله نحط باب شباب. بعدين اتعاجز هسه، اتعاجز شباب. حلقة قصيرة الآن شباب. شوفكم شي هنا شباب، شوفوا هذا ماي، هذا نار هنا، وهذا ماي هنا ينقط ثلج. يوم ما احترقت. شباب شابات شباب، إذا هنا وصلت نهاية حلقتنا. إذا عجبتكم سووها like، ما عجبتكم الحلقة سووها dislike. يا رب تكون عجبتكم. مع السلامة.